السلام عليكم. حنا باقي في توبقال، جينا النواحي ديالها باش تشوفوا الجمال ديال الطبيعة ديال هذه المنطقة هذه، باش ما تقولوش راه غير خلا وقفار، لا بالعكس راه كاينين شي مناطق فيهم الماء فيهم الخضوريه. دابا غادي نبريزونتيو لكم الباقه ديال المناحي اللي كيجي فيها كيلو عسل ديال الدغموس زائد كيلو عسل ديال الزعتر زائد كيلو عسل ديال الشوك اللي كنا نيت في المناحيل ديال. وهاد الباقه هادي كيجي مع كيلو ديال املو باللوز واركان اللي محلي بالعسل اللي مطحون بطريقة اللي تقليدية. وكنزيدو لكم 4 ديال الهدايا: حريره بلديه زائد كوكتيل ديال الشهده زائد نص كيلو ديال املو ديال كاوكاو زائد الصابونه ديال اركان. وهذا الخير هذا كامل راه كيبقى لكم غير ب 590 درهم شامل التكاليف الطلبة بالدار. اهم حاجة الاخوان، بطبيعة الحال هذا الخير هذا راه مرخص من عند مكتب السلامة الصحية الأونصا، وهذا الخير هذا كيجيكم بجوده اللي عالية بزاف. واذا وصلتكم الباقه راه من حقكم تحلوها تشوفوا واش كاع المنتجات اللي شفتوا في الفيديو وصلكم كما هي، لا كان شي خلل ولا شي قرعه تهرست راه كنعوضوكم في الحين. ومرحبا بكم كاملين ونتلاقاو في منحل جديد.